السلام عليكم البنات، كي دايرين البنات الحبيبات ديالي؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. البنات اليوم جبت لكم كوفيتير ديال المنداري. البنات هذا هو وقت المنداري. بنادم يستغل يدير منه الكوفيتير، يدير منه اي حاجه. سميتو السيرو، عاوتاني كاين السيرو ديال الليمون كيبقى معاك طول العام الا بغيتي دير هكا شي طورطات ولا. نبداو الحبيبات ديالي على بركه الله. نبداو كيف العاده بالصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ندير البنات هنايا مقدار ديال نقول لك مقدار ديال 5 كيلو ديال المنداري، وعندي هنا البنات غندير معاه الجزر محكوك كيجي غزال البنات. انا الكونفيتير الى هذا كنبيتوه في سميتو، كنبيتوه في كنديروا السكر سنيده ونبيتوه زعما ليله وحده حتى الصباح عاد كنديروه يطيب. انا غندير له واحد الطريقه البنات، انا سميتو نقسمو، حيت له القشور. هانتوما تشوفوا البنات، حيت له هاد التخلالي اللي كيكون عنده هنا، وغنولي نقسمو هكا البنات هكا ياك، نولي نقسمو هكا وغنطحنو في هذه البنات. الطحانه اليدويه هذه كيخرج غير اللب، هذا اللب هذا كيخرج كيبقى زوين في سميتو في الكوفيتير، كيكون زوين يعني ما كيكونش غير الماء. بحال فاش كنطيبوه كنت كندير له حتى انا هاد الطريقه هذه ديال كنشدو هكا وندير له سنيده بالليل وكيصبح ونديرو يطيب، وعاد كنولي نطحنو في هذه. لا دابا وليت كندير له هاد الطريقه هذه، كنطحنو دابا كيخرج غير اللب يعني ما كاين هذا. فاش كيطيب البنات، فاش كيطيب عاد كنطحنوه، كيطيب شويه عاد كنطحنوه كيبقى يخرج لنا غير الماء. دابا كيخرج لنا اللب، الا طحنتو دابا كيخرج اللب، هذا اللب اللي كيكون داخل. نطحنو البنات، نطحنو هنايا في هاد الغليظه. نتوما تشوفوا الحبات ديالي هذه راه هذاك الغليظه، نتوما تشوفوا ما نطحنوش في الرقيق الغليظ باش يخرج اللب ديالو. غنطحنو البنات كله ونرجع عندكم ونحك هذا الخيزو هذا راه قشرته هو بدا كيكحل. نطحنو ونرجع عندكم، ندير نطحنو زعما في الطحانه ونرجع عندكم الحبات ديالي. نتوما تشوفوا البنات حيدت له. المهم الا هذا ما فيهش العظم، كاين اللي كيكون فيه العظم حلوه هكا باش تحيدوا له، ربما يكون فيه شي عظم ويجيب لنا الكوفيتير ديالنا مر. هانتوما البنات حيدت له العظم ونديرو نطحن نوريكم الطريقه. كيجي البنات هكا، قلت لكم كيجي هكا احسن من حتى انا كنت كندير داك الطريقه ديال كيبات السنيده ونطيبو عاد نطحنو. لا دابا هكا احسن، كيخرج غير داك. هانتوما سمحوا لي على السطح غير شويه هكا كيخرج غير اللب ديالو. ديروا الغليظه البنات، داك هذه اللي كتكون هذا ديروا الغليظه حيت كيكون فيها 3 ديال الماركات. نتوما الحبات ديالي نوريكم غير الطريقه باش ما نطولوش الفيديو. نوريكم زعما اللب ديال كيخرج اللب كيبقاو داك ما فاش كيطيب يعني كيخرج لنا جاري ما كاين. نتوما تشوفوا البنات، نتوما تشوفوا الا لاحظتوا كيخرج هكا اللب ديالو يعني هكا. نديرو هكا نكملو هكا على هاد الطريقه ونوريكم. نكملو الطريقه، نسالي الطحين ديالو ونوريكم عاوتاني الطريقه الاخرى. نتوما تشوفوا البنات بغيت نوريكم الطريقه كيف ما هي باش تعرفوا. هانتوما الا لاحظتوا هذا كيخرج دابا غير اللب ديال المنداري، وكيبقى القشور كلهم كيبقاو باش الكونفيتير ديالنا ما كيكونش فيه داك الخيوط. فاش كيطيب كيبقى يحاول داك الخيوط كيهبطوا، واخا كنطحنوا هكا كيهبط معاه داك الخيوط وكيهبطوا معاه كيكونوا طايبين. هذا دابا شوفي هانتوما تشوفوا، هانتو كيبقى غير الغشا ديالو البنات. الا لاحظتوا اللي موالفه كديروا راه غتلاحظ. انا براسي قلت لكم البنات كنت كندير له هكا. هانتوما تشوفوا نوريكم نيشان الطريقه، كيبقى غير الغشا. ها انت تشوفي الحبات ديالي ها غير الغشا. هانتوما كيخرج نتمنى تكون الصوره واضحه. كيخرج اللب كله كيبقى غير الغشا، وهكا كيصدق الكونفيتير ديالنا كيكون ناجح. كنحيدوا هذا الاخر ونكملوا هكا. بغيت نوريكم البنات باش تعرفوا. هانتوما تشوفوا قلت لكم كيبقى غير الغشاوات ديال سميتو. هنا نكملوا الحبات ديالي حتى نطحنوا كله ونوريكم عاوتاني الطريقه ديال الخيزو كنطحنوه معاه.
هانتوما تشوفوا الحبات ديالي من بعد ما ساليت، هي الكميه كتبقى كبيره تبارك الله. والبنات وشنو قلت لكم، هاد الطريقه فنه. هانتوما تشوفوا البنات الغشا كيبقى بوحدو، وداك الخيوط هادو هما كيزول، كلشي كيزول. شوف شحال الكميه ديال هاد الشوائب اللي زولت منه. يعني هاد الطريقه كتبقى افضل وزوينه يعني. ونوريكم اللب كي كيخرج. هانتوما تشوفوا الحبات ديالي، ها يعني اللب ديال ها، غير اللب كيخرج هذاك اللب هكا باش كيجي الكوفيتير ديالنا ناجح مزيان. ونجيبو دابا البنات ونحكو هنا هاد خيزو هذا، نجيبو الحكاكه ديال خيزو. نتوما البنات الخيزو الجزر كنحكوه هنا في هذا الرقيق البنات، حكوه في هذا اللي رقيق، ما تحكوش البنات في هذا اللي غليظ. وعاوتاني كيبقى لكم نظركم كل واحد شنو كيبغي يدير. المهم انا هذا كيجيني غليظ شويه، نحكو في هذا باش ما يجيش باين، باش الوليدات يبغوا. راك عارفين الوليدات، نحكو هذا كيجي زويون هكا، كيجي لهذا الشكل ديالو هكا زويون. جربوا على الحبات ديالي. نكمل ونرجع عندكم. هانتوما البنات هو الطريقه ديال هذه الطريقه كتجي زويونه فاش كيطيب ويتسل مع المنداري، كيجي غزال. دابا تشوفوا البنات جربوه. وكيجي انا كنفضل هذا الشكل رقيق لحقاش الغليظ شويه كيجي باين، وهذا الشكل رقيق كيجي زويون هكا. ثمن 5 ديال الجزرات صغار. ونديروا البنات هنايا نضيفوا على هذا العصير ديالنا. كيجي يعني البنات الجزر مع المنداري يعني مفيد. قلت لكم نبقاو نوظفوا لوليداتنا هكا، حاجه اللي مفيده. ونديروا البنات بالنسبه ليا انا غندير كيلو ديال سنيده، لحقاش كل كيلو ديال الليمون خصو نص كيلو ديال سنيده. وغنديروا 4، انا عندي 5 كيلو، غندير غير 4 كيلو تنشوف. بقاو تذوقوا باش ما يجيكمش حلو بزاف. انا عندي هاد الزلافه كتهز نص كيلو البنات. المهم غنديرها البنات غير 3 على حساب نشوف، حيت مازال يزيد يشرب. دير غير 3 ديال الزلايف، بحال الا درت كيلو ونص في 5 كيلو ديال الاخر. غنديروا الحبات ديالي دابا يطيب في الكوكوت، نديرو يطيب في الكوكوت حتى ان شاء الله يعقد. نديرو يطيب حتى يعقد. بقى انا فاش يطيب البنات كنزولو داك الرغوه ديالو. راكم عارفين البنات باش كينجح داك الرغوه نحاولوا نزولوها كلها، كل ما طلع نزولوها ونقصوا عليه نخليو البوطه شويه مجهده حتى يغلى، حتى يبقى يغلى ونقصوا عليها البنات. نتوما الحبات ديالي فاش كيغلى وكيبقى يدير هذا الرغوه هذه. هانتوما تشوفوا هذه الرغوه ماشي ديك الرغوه الاولى، فاش يبقى يدير لكم هذه الرغوه هذه كما تشوفوا. هذه بقاو تحيدوها بشويه بشويه هكا، سيروا معها غير بشويه عاوتاني حتى تحيدوها عاوتاني. وتشوفوا دار الرغوه عاودوا حيدوها، بقاو تحيدوها هكا بالمغرف ولا بمعلقه، كتكون من الفوق غير كتزالها. غير بشويه هكا البنات وكتزال هكا. هذا الرغوه الصفراء ضروري البنات، هذا الرغوه خصها تزال. انا علاش وريتها لكم باش تبقاو تزولوها، ما تخليوهاش باش ينجح لكم الكوفيتير ديالكم. هانتوما دابا زولتها عاوتاني غندير اللي نشوفها عاوتاني جمعات لي شويه نبقى نزولها كنحيدها هكا الرغوه. ايوا يلا البنات فاش يسالي نوريكم الشكل النهائي ديالو. هانتوما البنات الكوفيتير ديالي تقريبا واجد صافي، غنطفي عليه. هانتوما الحبات ديالي تشوفوا نكهز لكم هنايا. نتوما تشوفوا البنات كيجي ناجح، كيجي زوين. هانتوما تشوفوا ملي مباشره. سمحوا لي على هذا الكوكوط، راه في الاول درت عليه وبغى يفيض لي، جاب الله درت الكوكوط على الجنب. هانتوما الحبات ديالي شوف قلت لكم تبقاكم شوف شحال جبت منه ديال سميتو ديال الرغوه. كون مره قلت لكم تبقاو تجمعوا منه هكا،
وتحيدوا داك الرغوه هكا كينجح البنات. دابا نتسنى نطفي عليه يبرد ونتسنى الحليب ديالي حتى يبرد ونوريكم البنات الشكل ديالو النهائي. هانتوما البنات شوفوا منو غزال وفيه داك الجزر هكا كيبان فيه غزال. الحبيبات ديالي شوفوا هانتوما تشوفوا كي جا سميتو ديالي، كي جا الكونفيتير ديالي. ها هو البنات الكونفيتير ديالي ها هو وجد، وراه مازال البنات عندي كميه كبيره تمايا، مازال تقريبا عندي نعمر 2 قراعي، غير بلاتي نخوي شي قراعي عندي، مازال عندي تقريبا نعمر شي 3 ديال القراعي البنات. عطاني كميه كبيره. هانتوما الحبيبات ديالي تشوفوا كي جاي، شوف غير في اللون ديالو كي جاي كيحمق. هانتوما تشوفوا شوف غير هذا الجزر هذا كي كيبان فيه غزال البنات. هاد الطريقه ديال الكونفيتير جربوها الحبيبات ديالي، واللي جربتها تكتب لي في التعليق. غزال هانتوما تشوفوا مازال شويه سخون، ولكن راه بارد مازال غير شويه. نتوما كيبقى هكا عاقل زوين ما جاريش ما قاصحش، يعني ناجح 100%. جربوها البنات هاد الطريقه اللي عطيتكم، جربوه وكتبوا لي يعني في التعليق واش جربتوه ولا ما جربتوش، واش نجح معكم ولا ما نجحش معكم. هانتوما تشوفوا الحبيبات ديالي هذا الجزر كي كيبان فيه غزال. والحبيبات ديالي كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكنتمنى الحبيبات ديالي تشتركوا في القناه وتبارطاجي وديروا لايك، والبنات اللي ما اشتركوش يشتركوا، والبنات اللي كاينين الله يخليهم لي الله يخطيكم عليا الحبيبات ديالي كنموت عليكم والله يخطيكم. ونتمنى تجربوا هذا الكونفيتير ديالي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وانتم تشوفوا البنات نسيت واخا سمحوا لي كنطول عليكم، ما كيبانش فيه الخيوط، ما تقوليش الكونفيتير ديال المنداري، يعني قلت لكم جربوا هذه الطريقه لحقاش الطريقه الاخرى كيبقى يبانوا الخيوط وما كيعطيش هذا اللون هذا. يلا الحبيبات ديالي باي باي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والى فيديو مقبل ان شاء الله.